Qmar Ben Sultan, une jeune comédienne, donc j'ai fait du théâtre, ملي في ال lycée نحب ال théâtre، مغرومة وكل شيء. Donc voilà، مشيت قريت بعد ال bac arts et métiers، ما ظهرليش، مشيت عملت théâtre 4 سنين. Voilà، donc بعد bien sûr في تونس فماش beaucoup de productions، وكيفاش باش تعرف بروحك، و casting وات واحد ساقي حفيت et cetera. Donc من بعد قلت يا معناتها لازم فما le web، معناتها اللي هو قلت pourquoi pas معناتها نعملوا حاجه، فهمت؟ En plus عندي des amis à moi اللي هما قراو معايا وكل، قلت نعملوا حاجه هكا ب les moyens du bord. Donc on a commencé avec un concept international اللي هو Mime Through Time، تعدى هكا sur le web برشا مرات. وبدينا انا وسندا عبد النبي اللي هي زيدا باش تخدم معنا في ال concept جديد، ومن بعد avec les garçons اللي ريتوهم هذوك في الواحد. Donc le but c'était de travailler de telle manière اللي نوريو احنا خدمتنا، mais pas que ça، يلزم نوريو خدمتنا mais en même temps نوصلوا حاجه artistique à travers donc la solution était le concept Mime Through Time، خاطر خدموا عليه beaucoup de pays، كان العرب ما خدموش عليه. Donc قلنا voilà، on a essayé ونجحت الحكايه. Donc la différence هي انه وقت اللي خدموهم d'autres personnes في d'autres pays، juste c'était pour le fun، معناتها حطوا غنيات لصقوهم des chansons commerciales ou pas، bref، donc اختاروا هكا باش يعملوا جو وكل شيء. Mais انا قلت pourquoi pas نحكيو حكايه à travers les chansons هذوك. Donc mais c'était vraiment dur. Il nous a fallu une recherche d'une très longue période où le choix des chansons, en même temps لازم يكونوا des chansons معروفين، وفما des costumes، وفما des transitions، فما des tableaux، les images, etc. Donc voilà، حبينا نوصلوا، حبينا نحكيو حكايتنا احنا finalement، معناتها des jeunes artistes اللي عندهم مشاكل في ال société كيما les jeunes الكل، كيما العباد الكل. حكينا على plusieurs sujets، معناتها حكينا على الدين، حكينا على الثقافه، حكينا على السياسه، حكينا على mais مانيش باش معناتها ما عملناهمش باش نحكموا، mais c'était on a voulu le faire d'une manière objective. معناها on a raconté une histoire, notre histoire, peut-être que c'est l'histoire d'autres jeunes زاده، خاطر احنا الا on fait partie de la société. Le succès مش حتى في تونس بركة، حتى في فرنسا on nous a TV5 Monde كلمونا، وفي مصر زاده فما chaîne الغد كلمتنا، وكتبوا علينا في جرايد صحف. معناها assez audacieux, on a provoqué. Donc voilà، هذاك علاش حيرت الحكايه، معناها à travers les costumes, à travers les chansons, à travers الحكايه اللي حكيناها. Oui، معناها و en plus وقتها le sujet مازال جديد، داعش، le terrorisme، برشا حكايات قاعده تصير، برشا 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 حاجات قاعده تصير في الثقافه، في السياسه، في والتوا هو d'ailleurs. Donc voilà، وهذا sujet il concerne tout le monde، معناتها في فرنسا، في les attentats partout، معناها مش كان في تونس، الدواعش partout، الخلايا النائمه et cetera. Donc on a Mais c'était pas, le but n'était pas de faire le buzz ولا حاجة، mais c'était un résultat. علاش احنا توا متشجعين على الاخر باش نكملوا معناتها في le nouveau concept اللي قاعدين نخدموا عليه، اللي باش يتصور bientôt. نختاروا les chansons، les كل les morceaux، نقولوا على شنو نحبوا نحكيو، باش نحكيو على الحاجات اللي صايره وقتها، نحاولوا نحكيو نعبروا عليها à travers les chansons هكا. Les chansons، فما في des chansons توانسه، مغاربه، peut-être ما استعملناهمش، اما لبنانيين، اللي هو باش نحاولوا نعملوا نربطوا بينات الغنيات de telle manière اللي تبدا فما continuité، معناها نحايروا le sujet. ومن بعد كيما ما عادش la deuxième vidéo فما بالامن والامان، ومن بعد معناها حكينا على احنا شنو عشنا من période بن علي واحنا جايين لين وصلنا لداعش، وفي الاخر معناها البوليسيه وال et cetera، والمشاكل اللي يلقاهم الفنانين وقت اللي يجيو باش يصوروا، ولا حتى مش باش يصوروا، حتى les jeunes اللي يبداو قاعدين في كرهبه ما نعرفش يحكي ولا حاجه وتصير مشاكل وتتفك كاميرا et cetera. Donc هذا شنو حابين نحكيو. من بعد par rapport justement les costumes وكل، l'équipe اللي خدمنا معاها vraiment يعطيهم الصحه، معناتها خدمنا مع surtout la dernière vidéo حاتم شبيلي le réalisateur، خالد مملوك le costumier، خدم un travail de fou، معناتها خاطر لازم maquillage و costume، هما 12 séquences، لازم 12 مرة نبدلوا les costumes، 12 مرة نماكيجوا، 12 و 3 comédiens، وفي وقت ظريف على الاخر وب les moyens du bord. Donc voilà، معناها déjà نشكرهم الكل، محمد سعيد، رؤي، سيف، كل. Voilà، معناها هذا شنو le choix يكون كيما قلت لك، معناها بال spontané، ومن بعد نحاولوا نعملوا فما une recherche كبيرة برشا على ال playlist، معناتها نقعدوا نكتبوا باش نختاروا شنو هما les morceaux بالضبط، خاطر الكلمة تحكم باش تعطي للي من بعدها و et cetera. Le concept هذاك il est consommé déjà، خدمناه 3 مرات في عام، ومن بعد خدموا عليه عباد اخرين في تونس وخارج تونس، معناها في المغرب نذكر زيادة وكل، خاطر on a besoin d'évoluer. جربنا، نجحت الحكايه، بدينا بتليفون ب iPhone، بعد ولينا ب 5D، ومن بعد ب 5D، من بعد انا عرفت عبيد مع des gens اللي قاعدة نخدم معاهم توا واللي باش نخدم معاهم ال concept هذايا. On a envie d'évoluer, de faire des choses, autre chose, de passer à autre chose. خاطر ça va الكرهبه وكل، ماذا بينا نخدموا في des plans اخرين، معناها extérieur، نوليو نتقدموا شويه. ال concept جديد، هي الفكرة جات في سبتمبر اللي تعدى، قلنا لازمنا نخدموا حاجة ما نعرفوش شنيا. والله باش نكذب عليك نقول لك en fait جيت بعد برشا تكسير راس، خاطر c'est pas facile باش تخدم un nouveau concept alors que انت ما عندكش des moyens. Donc du coup باش تختار le concept لازمك تخمم في les moyens اللي عندك. Donc حتى côté كتيبه، حتى اصلا معناتها الفكرة نتاع ال concept لازمها تكون باش تكون limitée، ما عندكش هكا espace كبير تتحرك فيه. Donc اخترنا ان نعملوا des capsules يوليو ديما يهبطوا، مش معناتها مرة في الشهر ولا كل جمعه، de petites situations genre من 30 secondes حتى ل 2 minutes peut-être، des situations courtes اللي نحكيو فيهم على مواضيع مختلفة، معناتها حاجات يجيو معناها حاجات من le quotidien نتاعنا ولا حاجات d'actualité ولا on verra par la suite. وكبرنا في l'équipe، خاطر احنا نعملوا فيه الشيء هذايا توا pour le moment مانيش نخلصوا، نصرفوا من مكتوبنا، اما نحبوا على الاخر اللي نعملوا فيه الكل، l'équipe technique واحنا en tant que comédiens et cinéastes. Mais بعد زيدا احنا عندنا خدمنا، كل واحد فينا قاعد يخدم وكل، donc نتلاقاو في الموضوع هذايا ونحاولوا كبرنا باش نجم باش تقعد ديما تدور الحكايه. Sinon كان انا تجيني خدمة في بلاصة وكان انا بركة نكتب تقف الحكايه. Donc خممنا حسيلو برشا جوج ما برشا فوضى. Voilà، donc les comédiens à part انا، فما سندا اللي باش تقعد معانا، اللي هي نحييها، مشيت تقرا في فرنسا ومسرح وسينما، وباش تقعد تجي على خاطر les capsules هذوما كي باش تصور. ليس عبد ليس رابحي زاده معانا، وسيم محمد وسيم باكوش، c'est un acteur زاده، un jeune acteur ياسر talentueux، ولو جاي مخك عجة. Pour le moment هذوما هما، mais باش نزيدو نكبرو خاطر لازم ديما ديما le plus tôt possible ماذا بينا، خاطر ça dépend de la production، de l'équipe technique، des disponibilités، mais très très prochainement، معناتها قاعدين نزربوا على الاخر باش نبداو نصوروا le plus tôt possible، خاطر فما des sujets كتبناهم qui concernent l'actualité في الوقت اللي كتبناه، donc لازمهم يخرجوا tout de suite باش يبداو جدد. معناتها les courts métrages، عملت 4 courts métrages dont 3 rôles principaux والاخر rôle secondaire، dernièrement مع شكرا رماح وسي علي بنور في فيلم court métrage اسمه يا زهرة لامنه نجار. كيفاش جاو les propositions؟ بعد les vidéos on m'a contacté sur Facebook، معناتها j'ai lu les scénarios، عجبوني، dont un film اللي حاتم جبيلي اللي قاعدة نخدم فيه توا، يخدم معنا في Mime Through Time et في les capsules جدد، اسمه Confession. في دور سهير، وخدمت زاده فيلم اسمه Oui mais non، ايناس عرسي هي المخرجة نتاعو، وغرزه ميته ل مجد الدين سليمي، voilà. و le quatrième هذا اللي قلت لك عليه. Donc توا بعد ما خدمت les trois courts métrages à l'époque، un réalisateur، j'ai pas le droit de parler de ce film pour le moment، m'a contacté pour un rôle principal dans son nouveau long métrage. فما un projet théâtral أما بين تونس وفرنسا. Le metteur en scène، c'est un jeune، c'est ولد Gilbert Nakache، Slim Nakache، يقرا في باريس وكتب مسرحيه، une adaptation de Caligula. بدينا نحكيو على الموضوع، ان شاء الله نخلطوا نقدوا كل شيء. حاسين تبعونا على الاخر، تبعونا على الاخر، خاطر احنا نعملوا في حاجة اللي juste نعملوا فيها par amour، راهو ما عندناش حتى ربح منها، و qui vous concerne على الاخر، فهمت؟ Donc تبعونا على الاخر، واحنا نحبكم برشا وكل فازيتي الكل، وانتم زيدا تحبونا نعرفوا. Merci merci، bonne année الناس الكل، voilà.